الدرس 13. تدريبات على الشدة. باب مرا شدة بر، را كسراري، بري، زا فتحة زا، برزة، حا ضم صاد شدة حص، صاد كسرة صي، حصي، لام فتحة لا، حصي لا، صاد فتحة دال شدة صد، دال فتحة دا، صد، قاف فتحة قا، صدق، عين فتحة دال شدة عد، دال فتحة دا، عد، دال فتحة دا، عدد، قاف فتحة دال شدة قد، دال فتحة دا، قد، را فتحة را، قدر، كاف فتحة ذال شدة كذ، ذال فتحة ذا، كذ، با فتحة با، كذب، نون فتحة عين شدة نع، عين فتحة ع، نع، ميم فتحة ما، نعم، يا فتحة يا، ضا ضم نون شدة ظن، نون ضم نو، يظن، يا فتحة يا، حا ضم ضاد شدة حض، ضاد ضم ضو، يحض، جيم فتحة نون شدة جن، نون فتحة نا، جنة، تا كسرتين تن، جنة، ذال فتحة را شدة ذر، را فتحة را، ذرة، تا كسرتين تن، ذرة، قوة، كرة، سعرت، قدمت، كذبت، زوجت، سجرت، فجرت، سيرت، عطلت، كورت، تا فتحة طا شدة تض، طا فتحة طا، تط، لام كسرة لي، تطلي، عين ضماع، تطلع، تحدث، نون ضمان، يا فتحة سين شدة يس، سين كسرة سي، نيسي، را ضمار، نيسر، ها ضماه، ميم ضم لام سكون مل، همل، با فتحة يا شدة بي، يا كسرى هم البي، نون فتحانا، تا ضمته، هم البينة، قيمة، عشية، مذكر، أيان، إياك، لام كسرة لام شدة لل، لام فتحة ألف صغيرة لا،
ها كسره لله تا فتحة تا جيم فتحة لام شدة جل لام فتحة ألف صغيرة لا تجلى تصدى تزكى تولى توابا ثجاجا غساقا فعال كذابا وهاجا ممددة مكرمة مطهرة واو فتحة سين شدة وس سين فتحة س وس ميم فتحة ألف مد ما همزة كسرة إي والسماء فضلا اقلب الشريط. واو فتحة تا شدة ود تا فتحة تا وت را فتحة ألف مد را همزة كسرة إي با كسرة بي والترائب والناشطات والنازعات والسابحات فالسابقات فا فتحة لام سكون فل ميم ضمام فالم دال فتحة با شدة دب با كسرة بي فالمدب را فتحة ألف صغيرة را تا كسرتي فالمدبرات تا ضم با سكون تب لام فتحة سين شدة لس سين فتحة س تب لس را فتحة ألف مد را همزة كسرة إي را ضمار تبلى السرائر فمهل الكافرين بالخنس النسي همزة كسرة ها سكون إه دال كسرة دي اهدي نون فتحة صاد شدة نص صاد كسرة صي را فتحة ألف صغيرة را اهدنا الصراط طا فتحة لام سكون طل ميم ضم سين سكون مس تا فتحة تا اهدنا الصراط قاف كسرة يا سكون قي ميم فتحة ما اهدنا الصراط المستقيم